مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو أخباركم؟ في الفيديو السابق أنا حكيت لكم إيش بعمل في يومي، يعني كان روتين عادي، يعني روتين عادي ما فيش فيه إشي. فهذا الفيديو أنا بدي أخبركم إشي جديد صار معايا. الإشي هذا الجديد إن أنا بديت أدرس أونلاين. فالفكرة هذه إلها من زمان في بالي، فقعدت يعني أبحث كيف بتعمل وزي كده. من اللي دلنا على الطريقة فداء الريف، أكيد بتعرفوها. فداء الريف هذا علم الكل بيعرفها. طبعا أنا بدرس أونلاين في الضفة الغربية، اللي هو في القدس. دولة على أن ربنا يوفقني بهذا الإشي عقبال الشغل. إيش كمان وبس. سلام.